كيظل وحدهم؟ لا، مش وحدهم، كيظل رؤساء دول او امراء او شيء من هذا القبيل، ويقولوا لبعضهم هذا منتهى تطيح القدر ومنتهى الطعن في الوجود ومنتهى احتقار البلاد. باهي، خلينا هو نكمل فكرة. بالحق هو مؤسف وقت اللي احنا معناها بلاد الحضارة والاف السنين، يجينا رئيس او ملك او زعيم او ايا كان باش يعلم رئيسنا كيفاش نقفوا، كيفاش نسلموا. هو اظن عنده اخوه غير اشقاء في المغرب، مغاربه، معناها زوجة ابوها مغربيه. الجملة او الكلمة اللي ما عجبتنيش وحسيته انه كالعادة معناها صيد في المياه العكره: لو كان جاتني المشكلة هذه من بلد اخر اللي هو الجزائر كنت ما نتقلقش. ذكر الجزائر في خلفيات. ليس بريء تقول. بالكل. ليس بريء. به، فقط زاد باش ما ناخذوش في خط واحد، زاد في تمشي واحد، ايمان وماجد، انه تقول ال3 سنوات ال bilan نتاعهم، باش ناخذ سيد حسنين رايو، ال3 سنوات ال bilan نتاعو ما نعرفش.